الكلام الفاضي ده كله؟ تهديدات، كله تهديدات وكله اونطه، بس في الاخر بيرجع بيحب، بس هو بيحب السوشيال ميديا. وانا ما بحبش الكلام الفاضي ده خالص ولا بحب. البتاع مظبوط كده. هجيب الشاي واجي. انا مش عارف يا ابن خالتي انتوا ليه صحيتوني من النوم النهارده يعني، وقعدتوا تقولوا لي الحق ده في مش عارف ايه. انا مش فاهمكم بصراحه يعني. تصحوني من النوم عشان في خناقه كبابجيه؟ ما المواقع الصحفيه كتر خيرها عرفتنا بلاوي يعني. الحمد لله سايبين الدنيا بتدعك على الحدود، وايران عامله حفله شواء، ولاد العم نازلين دعك برضه في اخواتنا. يعني مش فاهم انتوا عايزين ايه. الله عليك يا بلد. هو بجد يا جماعه الصحافه المرئيه بتاعتنا والمواقع الصحفيه بقى شغلها الشاغل خناقات بقالين وكبابجيه؟ يا اخي ده ما فيش خبر على استحياء سطرين حتى حد يطلع يتكلم في المواقع ديت على اللي بيحصل. بجد صبحي كابر اتسرق في 100 مليون، يا نهار ازرق، وايه والمشاهدات على ودنه يعني. ثلاث ارباعكم كحيانين يا جدعان، ما صباح الفل. واحد اتصل عليه في 100 وحاجه مليون جنيه او دولار بقى الله اعلم، يبقى هو عنده كام؟ انا مش بحسب طبعا، ربنا يبارك له عم صبحي المعلم صبحي طبعا، من المحلات والناس اللي انا اكلت من ايديهم. وبصراحه يعني ضمن 3 محلات بخرج منهم شبعان ومليان واخد معايا اكل كمان. النبي حلوه الاغنيه. بس مشكله معايا ان بلاش افوره يا جماعه، ويطلع اللي بيعاديه يقول له انت كذاب، والصحفيين ينزلوا ومعاهم كاميراتهم بقى او موبايلاتهم والسوشيال ميديا، ادي. انا حاسس ان انا عايش في عبث يا جدعان. الدنيا بتدعك، احنا ممكن نخش في حروب حرفيا. انتوا معانا على الكوكب ولا ايه؟ مره اتكلم الكلام ده واحده بتروح تعيد ان انا بعت المحل ده والمصحف انا غصب عني، لا اتحبس. قلنا يا جدعان حاولوا توصلوا الفيديو ده للمواقع دي، او بلاش لان في ترند جديد تقريبا بتاع مطعم ولع او حاجه شبه كده يعني. وفي فنانه اتطلقت، وفي فنان اتمسك عليه صور وفيديوهات. فاحنا مش فاضيين، معلش انا اسف. عندنا حاجات اهم. انني اشعر بالحسره على مهنه الصحافه. فيعني صاحب الامر في الموضوع دوت يا ريت ياخد باله من النقطه ديت، عشان احنا تقريبا ركبنا الشلاحات. احنا في الكيلو 5200 حرفيا. ادعوا لاخواتنا يا جماعه، ادعوا لاخواتنا، ما تنسوش والنبي، ما توقفوش دعاء وما توقفوش مقاطعه. وام اسرائيل على اللي بيدعمها، على اللي بيأيدها، على اللي مش مقاطع، حتى لو كنت انا. سلام عليكم.